عسلامة. donc اخر مرة وصلنا معناها présentينا ال chart نتاعنا sous forme معناها statique. ننزلوا ng serve باش نشوفوا présentation des valeurs statiques على ال chart نتاعنا اللي هي donut chart. OK، donc هوني كان نشوفوا هوني، donc عندنا هاكا pending 10، done 10، to do 10، اللي هما des valeurs statiques لهنا. OK، donc نحن شنو باش نعملوا تو؟ باش نخدموا على ال partie dynamique، باش تولي معناها les données هذوما نتاع les valeurs اللي موجودين لهنا نتاع ال done و pending و to do باش يوليو يجيونا معناها من ال base de données. OK، يقول قائل à travers quoi معناها باش يجيونا؟ À travers l'API نتاعنا اللي صنعناها نحن déjà في ال backend. OK، donc كان نشوفوا لهنا في ال backend نتاعنا، عندنا لهنا fonction معناها تعطينا les pourcentages نتاع ال to do، نتاع ال done، نتاع ال pending. OK، donc هوني كان نشوفوا لهنا هاي get percentage group، فهمت؟ group by type. OK، donc هوني هذه كان نشوفوها، هذه شنو منين جبناها؟ اللي هي خادمينها ب JPA query. OK، هذه تلقاوها انتم معناها في الفيديو الاولى والثانية في ال série نتاعنا، تلقاو description détaillée على كيفاش صنعنا ال fonction هذه. OK، donc نحن باش نtestيو ال endpoint هذه تاعنا. فما outil déjà اللي باش نخدم به انا اللي هو Thunder Client. OK، déjà انا عامل عليه معناها فيديو فيه démonstration كيفاش تعمل له installation، كيفاش تخدمه. OK، donc انت لهنا تعمل new request. OK، donc تحط l'API نتاعك، انت ما لازم تراني ساعة l'application نتاعك في ال backend باش les API معناها يتصنعوا ويخدموا. donc انت لهنا تحط، يقول لك معناها l'application معناها قاعدة تراني ولا. donc لازمنا نخدمو XAMPP لهنا. هاكا ما خدمش خاطر ما خدمناش XAMPP. donc لازمنا نخدمو ال XAMPP خاطرني انا نخدم MySQL و MySQL معناها. donc كان نعاود نراني لهنا، donc باش يقول لي اللي هي déjà started في ال port 80. OK، 8 80 80 معناها 80 80. OK، هاوكا لهنا قال لك start 80 80 80. donc انت تمشي لهنا، تمشي لل localhost نتاعك في ال Thunder Client لهنا. OK، déjà انا l'API معناها محضرها لهنا هاي. donc في ال local ho في معناها تمشي لهنا تعمل localhost 80 80 وتحط معناها l'API نتاعك. OK، donc هوني انت لهنا هذي انا معناها نحب على ال pourcentage، get percentage، فهمت؟ donc كيفاش نعمل انا باش نلقى les pourcentages نتاعي؟ نمشي نحط l'extension هذه. OK، v data، فهمت؟ اللي هو علاش نحن عندنا API v1، معناها localhost 80 80، بعد API v1، بعد هذه، فهمت؟ بعد get mapping task v data percentage count by type. OK، نرجعوا لهنا، donc نكتبوا هنا API v1 task ونزيدوا لهنا. OK، ولهنا get، تنزل هنا send. OK، يعطيك لهنا pourcentage نتاع كل وحده، فهمت؟ ال done 25%، معناها ال pending 50%، ال to do 25%. كيفاش عرفناهم هذم؟ توا نحن كان نشوفوا لهنا get نتاع ال data كلها تو نلقاو. اخزر هذه déjà معناها get déjà جبناها منين؟ جبناها من Spring Boot، من ال backend. OK، صنعناهم لهنا. تشوفوا الفيديو الاولى والثانية من série باش تفهموني اكثر. OK، donc كان نشوفوا لهنا، اخزر لهنا to do واحده، ال pending اثنين، وال done واحدة. donc انت ال pourcentage تاع ال done 1/4، فهمت؟ اللي هي 25%. كيف كيف to do 25%، وهذه 2/4 اللي هي 50%. هذاك علاش لهنا كي معناها حطينا لهنا، نرجعوا نشوفوا، معناها نحطوا v data percentage type percent count type. هذاك علاش نحن لقينا هوني 25 50 25%. OK، donc نحن l'API هذه باش نستعملوها في ال chart نتاعنا. OK، donc لهنا لازمنا نلقاو 50% لهنا، 25 25. OK، donc هذا l'objectif نتاعنا نحن. donc نحن l'objectif نتاعنا كيما قلنا ان ال données نتاعنا يجيونا من ال base de données à travers ال endpoint نتاعنا. donc انا صنعت ال diagramme هذا اللي هو يورينا ال flow نتاع ال data كيفاش يصير من ال endpoint حتى لل chart. OK، donc les diagrammes هذم يفهموا اكثر، هذاك علاش ديما نستعملهم انا. donc كيما قاعدين تشوفوا لهنا فما برشا efforts، قاعد معناها قاعد نجتهد وكل شيء. donc انتوما ما تنساوش تعاونوني بال. abonner وبال share وبال les commentaires نتاعكم. OK، donc نرجعوا لهنا ال flow نتاع ال data نتاعنا. donc يجينا ال fichier JSON معناها في ال body نتاع معناها نتاع ال API نتاعنا، من consommer باش بال HTTP client وال fonction get. OK، هذا كله وين نعملوه؟ هذا في ال service في ال Angular. OK، باقي في ال Angular لهنا. بعد ن consommer و ال data هذايا باش تكون عندنا ال data enregistrée sous forme d'un tableau. OK، une fois معناها données enregistrées، باش نعملوا لها معناها présentation في ال chart نتاعنا à travers ال push. donc نحن شنو باش نعمل؟ باش نعملوا push لل labels و push لل data، OK، لل count معناها، فهمت؟ donc انت كي تعمل push ال données اللي sous forme d'un array، donc معناها ال data باش تمشي لل valeur ات اللي باش تستعملهم ال chart نتاعنا باش ت présenter les données هذاكم. OK، donc اول حاجه نعملوها هي نمشيو نعملو dossier. OK، من بعد في معناها في ال dossier هذا نعملو fichier نسميوه task.interface.ts. OK، donc ال fichier هذا باش نحطو فيه ال interface نتاعنا نتاع اللي باش تتحط في وسطها ال données اللي باش تجينا back-end. OK، donc نشوفوا مع بعضنا هنا ال interface نتاعنا فيها لهنا ال déclaration وفيها les paramètres اللي هما percent value اللي هو معناه pourcentage نتاع ال task نتاعنا، وال task type اللي هو ال type نتاعنا، ال type نتاعو اللي هي to do يا done يا pending. OK، ونعملوا لها export هذه باش نجموا نستعملوها. OK، donc هذه ال interface نتاعنا. donc بعد لا صنعنا ال interface تاعنا لهنا، donc نمشيو نشوفوا ال interface تاعنا. donc بعد لا صنعنا ال interface تاعنا هوني، نرجعوا لل schéma نتاعنا. donc كما قلنا لهنا لازمنا نعملوا معناها لهنا service. OK، donc لازمنا يبدا عندنا service اللي هو يخدم ال HTTP client واللي باش يجيب لنا données معناها من ال endpoint نتاعنا، من ال API نتاعنا. OK، donc كيفاش نصنعوا نحن service وشنو معناها service؟ donc تشوفوا مع بعضنا هنا، تو نحط لكم معناها ال lien نتاع ال tutoriel هذا اللي يفسر l'utilité نتاع ال service. OK، donc لهنا يحكي على ال components. لهنا قال ال components لهنا شنو هي تعمل؟ لهنا تعمل كان rendering، فهمت؟ used only for rendering، معناها باش ت afficher، معناها ت afficher ال contenu نتاع l'application نتاعنا. par contre اذا كان نحكيو على ال database management و network connection، فهمت، هذا ما همش تابعين ال component. OK، هذاك علاش نستعملوا في ال service اللي هو يخدم الحاجات هذيك، اللي هما يخدم معناها ال network connection و database management وي communiquer مع les API نتاعنا ويجيب données لل component نتاعنا. OK، كيما في ال schéma نتاعنا لهنا هذا، فهمنا؟ donc كيفاش نحن نصنعوا service؟ سهل ياسر. ال commande باش نصنع بها service اللي هي ng generate service. نجمو نعملو هنا services/task. OK، donc هوني كي نعملو هكايا نحن باش تصنع service اسمه task في وسط dossier اسمه services. OK، donc هذه ال commande باش نصنع بها service وتلقاوها ان شاء الله في ال description تاع الفيديو. OK، هوني هاكا صارت création. كان نشوفوا لهنا هاكا تصنع لنا معناها dossier اسمه services، في وسطه لهنا fichier نتاع spec و fichier معناها service.ts. OK، ال service نتاعنا HTTP client get اللي هي باش تجيب لنا données à travers l'API نتاعنا. OK، donc نحن لازمنا ن importer و معناها ال module نتاع HTTP client module ومن بعد نعيطوا له في وسط ال service نتاعنا. OK، donc كيفاش ن importer و؟ نجيو لهنا import، نمشيو لل app.module.ts، نمشيو نعملو import. OK، donc هوني accolade مرة أخرى، donc HTTP client module. وين موجود هذا؟ موجود في ال Angular common HTTP، from @angular common HTTP. OK، donc هوني لازم نعملو له import. OK، هوني نعمل dependency injection في وسط ال task.service.ts، في ال service، في وسط ال service نتاعنا. donc هوني نمشيو نعملو private، ن déclarer و private HTTP client deux points، type نتاعو اللي هو HTTP. client. كي نعملو هكاك تصير importation لل classe HTTP client هو موجود في ال HTTP client module اللي عملنا له déjà import في ال app.module.ts. OK، كوني عندنا نحن في ال service بعد ما عملنا injection لل HTTP client، donc باش نستعملوا هذايا، باش نستعملوا ال fonction get. OK، donc هوني كيما مفسرين هنا في ال schéma نتاعنا اللي قاعدين نشوف فيه، donc عندنا هنا liste de معناها des éléments JSON. OK، باش نعملوا لهم get، باش نعملوا لهم transformation d'un array، فهمت، array de type i type percentage اللي هي déjà نحن عملنا لها création لهنا، اللي هي فيها ال paramètre percent value و task type هي معناها لهنا باش نحطوا فيها نحن باش نستعملوا تابلو، فهمت، باش نستعملوا تابلو لهنا. donc ال tableau هذا باش نحطوا فيه معناها les éléments اللي موجودين، معناها باش يجيونا من l'API نتاعنا اللي هما لهنا. تو كان نمشيو ل Thunder Client اللي هو كيما ال Postman، donc هوني لهنا. OK، donc هي عندنا لهنا ال Thunder Client، donc هذه ال liste، فهمت، وهذه les éléments JSON، OK، اللي موجودين في ال liste نتاعنا. donc هذا ما شنو باش نعملوا لهم؟ باش نعملوا لهم كيما قلنا، نعاودوا نفسروا مرة اخرى. donc باش نعملوا لهم لهنا باش نعملوا get، donc يجيونا les valeurs هذيما، و pipe map هما اللي باش يحطوهم لنا في تابلو، فهمت، في التابلو نتاعنا، باش من بعد نحن نستعملوهم معناها في ال component نتاعنا. OK، هذه هي الخدمة نتاع اللي تصير في ال service باش تجيب لنا données sous forme de tableau كيما عندنا في ال schéma هنا. OK، donc une fois نحن عملنا معناها ال consommation نتاع ال données نتاعنا معناها à travers get وال pipe وال map، donc ال données نتاعنا جاونا معناها sous forme d'un tableau de l'interface هذه اللي هي i type percentage اللي فيها les paramètres ال percent value وال task type. OK، donc نحن عارفين les données نتاعنا باش يجي valeur و string معني، donc نحطوا لهنا interface معناها correspondante معناها les valeurs اللي باش يجيونا، ال type نتاع بارامتر نتاع les valeurs اللي باش يجيونا معناها في ال liste نتاعنا. OK، donc نمشيو لهنا ال component home component اللي فيه ال chart نتاعنا. OK، donc نرجعوا لهنا نشوفوا، donc لهنا عندنا نحن معناها ال schéma نتاعنا كيما قلنا des fichiers JSON وكل شيء. بعد ما جاونا ال données لهنا باش نكونسوميهم في ال home component لهنا، باش نعملوا console log اول حاجه، نشوفوهم données جاونا من وين ولا. OK، donc نحن لهنا، donc شنو عندنا لهنا؟ عندنا معناها ال déclaration. شنو زدنا لهنا؟ عملنا في ال constructeur dependency injection، معناها صنعنا معناها objet de type task service باش نجمو ناخذوا ال fonction نتاعو، معناها نتاع ال task service. OK، donc هوني لهنا وفي ال ng on init، معناها في ال initialisation نتاع ال classe نتاعنا، باش نعيطوا ال fonction هذه. في ال fonction هذه هي اللي تعيط لل task service، وال task service يعيط لنا ال fonction نتاعو اللي نعملوا عليها subscribe. OK، شنو معناها subscribe؟ معناها اي donnée باش تجي في ال observable، خاطر نحن لهنا عندنا observable، نذكر لهنا هكا عندنا observable. donc نحن اي donnée، اي معناها donnée باش تجي معناها في التابلو هذاك، معناها باش elle va être enregistrée في ال d هذا. donc ال d هذا هو تابلو، هو ال array نتاعنا. OK، كي نعملوا له console log، normalement نلقاو معناها في liste، معناها باش نلقاو تابلو نتاع les éléments نتاعنا معناها. OK، اللي فيهم معناها ال pourcentage وال type. OK، donc لهني كي نشوفوا لهنا نعاودوا نينيسياليزيو ال fonction تاعنا، l'application تاعنا، لهنا هاكا لقينا لهنا trois éléments معناها نتاعنا. OK، donc اللي هما count 25، type done، فهمت، 50، pending 25، to do، اللي هما بيدهم اللي معناها نشوفوهم لهنا في ال Thunder Client هاكا لهنا 25، 50، 25. OK، donc اخر مرة وصلنا l'étape نتاع ان عندنا service لهنا، معناها لهنا service نتاعنا اللي فيه ال création نتاع ال observable، وجبنا data معناها حطيناها في tableau sous forme d، وعندنا interface خدمنا بها اللي هي i type percentage. OK، i type percentage هي i type percentage كانت هكايا، كانت percent value task type. OK، mais لازمها تكون، انا خدمت هكاكا معناها ما عطتنيش حتى شيء معناها صارت لنا مشاكل. علاش؟ خاطر نحن في ال home component لهنا كي تعمل percent value type point percent value ما يعرفهاش، فهمت؟ لازم نفس ال type اللي موجود في ال JSON هنا، معناها count و type لازمها تكون. OK. Donc لازمها تكون فيها count to type لهنا. Donc لهنا هذاك علاش بدلناها، لهنا بدلنا لها اسمها، رجعناها count to type. Donc لهنا في ال home component اللي فيه ال chart نتاعنا. Donc شنو عملنا هنا؟ عملنا معناها نحينا les valeurs statiques من ال label وال data، ولهنا عملنا injection تاع ال service، ولهنا عملنا fonction في اللي كل ما تصير initialisation معناها نعيطوا لها، اللي هي get type percentage، اللي فيها معناها فيها نعاودوا ال initialisation نتاع ال data وال labels، وفيها subscribe على ال observable نتاعنا. OK، donc في ال subscribe على ال observable عندنا d لهنا، كنا عاملين له console log معناها كيما شفنا قبيله، وتوا لهنا هذه déjà ما نستحقولهاش، نجمو نحيوها. توا d for each، هذه for each شنو معناها؟ معناها هذه تاخذ لك كل ligne par ligne تحطهم في type هذايا. OK، في objet اسمه type. Donc ال type هذايا باش يعمل itération على lignes اللي موجودين في ال tableau d. OK، donc هوني عندنا كيما قلنا هنا، donc عندنا type فيها count وفيها شنو هي فيها ال type. OK، donc نجمو حتى نبدلوه الاسم هذا خاطر يغلط، معناها type percent، type مثال type count. OK، باهي لهنا. Donc لهنا نعملو type count، هنا point count، وهنا point type. OK، كان نعملو لهنا هو شنو باش يعمل لنا؟ باش يعمل لنا itération على les lignes نتاع ال liste نتاعنا، نتاع التابلو نتاعنا، وكل ligne باش يافيشي فيه ال count ولا type. OK، donc كان اكزيكوتيو هذا نعملو له exécution هنا. Donc هاكا لهنا عندنا لهنا 25 done، 50 pending، 25 to do. OK، donc لهنا les données قاعدين يصير لهم affichage كيما نحبو نحن. توا معناها ال console log هذا نخليوهم، فما حتى مشكله. نحيو ال commentaire على هذا. بال commentaire به هذا les fonctions هذا شنو يعمل؟ donut chart هذا اللي حطيناهم نحن vide وكل شيء، باش نعملوا لهم push وباش نحطوا فيهم ال percent value ولا معناها مش percent value عاد، ما قلنا count لازم اسمهم كيما في ال JSON، كيما جاي معناها كيما في ال backend. OK، ولهنا type. OK، donc une fois عملنا هكي، donc نشوفوا لهنا اللي هايكا لهنا كنت تشوفوا مع بعضنا لهنا 50% هذه وهذه معناها. Donc نحيو هذه، استنى نحيو هنا عندنا هذه 50%، هايكا to do 25، اللي هما جايين معناها من ال base de données نتاعنا. OK، donc كيما شفنا هنا قلنا 50%، 25%، 25%. Donc هوني كان نعملو modification نحن les données نتاعنا كالعاده بال Thunder Client. OK، donc نجيو لهنا نعملو post، نزيدو معناها données من عندنا لهنا، نزيدو مثال par exemple كعبة أخرى pending، نكتبو working. OK، donc كان نعملو هكايا نحنا A B C D هنا par exemple، قداش من وحدة تولي عندنا pending؟ Déjà نحنا عندنا 50% اللي هما معناها اللي هما 2 على 4، باش يوليو عندنا 6 déjà، وكعبة أخرى pending معناها. Donc باش يوليو قداش؟ يوليو عندنا 3 pending، 3 على 6. Donc كيف كيف زادا خلينا نشوفو ساعة. باهي، هنا عندنا method not allowed، باهي خاطر هنا الواحد ال path مش صحيح. Donc نعمل نعاود لهنا هاكا، لهنا عطانا كان نعملو لهنا في data، لازمنا نشوفو لهنا l'extension ناخذوها من ال backend هنا. نعاود نشوفو les pourcentages نتاعنا. Donc لهنا ولات 60%. OK، donc لهنا هاكا ولات 60%. كي نرجع نعملو reload ال fonction نتاعنا، هايكا 60% do done و to do 20%. OK.